السلام عليكم. اليوم غنبدا واحد الموديل جديد وغادي يكون هذا اول فيديو ديال لا فيسكاليتي دونتربريز. بيان سور كون ما كنحتاجو لا مقدمات لا والو، بحال ديما نمشيو ديريكت ندوزو لا بروميير بارتي اللي هي جينيراليتي سور لا فيسكاليتي دونتربريز. فهاد لا بارتي الاولى غادي نشوفو بزاف ديال الحوايج اللي مهم اننا نعرفوهم، اللي مهمين بزاف. غادي نشوفو لا نوسيون، لي كاركتيرستيك ديال لامبو، لو رول ديال لامبو، الدور ديال لي زامبو، الفرق ما بين لامبو و دوطخ بريليفمون بحال لا طاكس بحال لا رودوفونس. غادي نشوفو لا كلاسيفيكاسيون دامبو، نعرفو نفرقو ما بين لي زامبو سور لو ريفوني، لامبو سور لا ديبونس اكسيتيرا. غادي نشوفو لي سورس ديال لو دروا فيسكال و لا تكنيك فيسكال. نبداو بلا نوسيون اي كاركتيرستيك دو l'impôt. Définition: l'impôt est un prélèvement obligatoire effectué par voie d'autorité à titre définitif et sans contrepartie en vue de couvrir l'ensemble des charges de l'État et des collectivités locales. والمعنى ان لامبو هي واحد الاقتطاع ولا واحد الفلوس اللي تنخلصهم اوبليغاتوار، بزز منك انك تخلصهم، ماشي اختياري، يعني انت مضطر انك تخلصها بزز منك. ديفينيتيف ماشي غتخلصها وتستنى من بعد واحد الشهر يردوها لك ولا شي حاجه بحال هكا، خلصتيها نساها صافي ديفينيتيف مشات. سون كونتربارتي ايميديات او لا سون كونتربارتي ديريكت، ما كتاخدش واحد لا كونتربارتي ديك الساعه فاش كنخلص لامبو، ما كيعطيوني حتى شي كونتربارتي، ما كتشري بها حتى حاجه مثلا ولا كتخلص بها ان سيرفيس اكسيتيرا، كتخلصها سون كونتربارتي، كتعطي دوك الفلوس وما كتاخد بالمقابل حتى شي حاجه ديريكت. بيان سور تقدر تكون نهضروا على لو كونتربارتي انديريكت ولا بحال هكا، حيت داك لامبو كتستعملو ليطا باش تفينونسي لي ديبونس بوبليك اللي كنستافدو منهم حنايا كوم بوبولاسيون. مي ديريكت ما عندناش كونتربارتي، فاش كتخلص لامبو ما كتاخدش ديك لا كونتربارتي ايميديات، ما كتخلصش لامبو على حساب واحد السيرفيس ولا شي حاجه بحال هكا، كتخلص لامبو وصافي. و هاد لي زامبو بيان سور بما انهم دي سورس للدوله ولا ليطا، فهي كترجع تستعملهم بور كوفرير لي شارج، باش تخلص لي شارج ديالها ديال ليطا وديال لي كوليكتيفيتي لوكال ديال الجماعات اكسيتيرا. لي كاركتيرستيك جاو من هاد لا ديفينيسيون بعدا، اوبليغاتوار اي ديفينيتيف، بزز منك تخلصها وما غاديش تولي ترجع لك شي نهار، راه مشات ديفينيتيف. سون كونتربارتي ايميديات اللي شرحناها غير دابا عاد، ما كتاخدش اون كونتربارتي. ان بريليفمون بريكونيير، لامبو كتموزيغا وكتخلص بالفلوس، دونك ماشي الا كانوا عندي 10 د السياره تنخلص واحد لامبو بسياره، دونك راه كتموزيغا وكتخلص فلوس ارجون ديستيني à couvrir les dépenses publiques. بيان سور كو حيت راه اون غوسيت ديال ليطا راه غادي تخلص بها لي ديبونس بوبليك. procédé de répartition des charges budgétaires entre les individus. فاحنا ملي كنخلصوا لي زامبو كل واحد فينا كيتحمل اون بار ديال لي شارج بودجيتير، ما كنتحملوش، ما كنخلصوش نفس لامبو، وانما كل واحد على حساب داكشي اللي عنده، كل واحد ولا نقدروا نقولوا على قدر الاستطاعه ديالو، على قدر داكشي اللي عنده كيخلص واحد القيمه، واحد الضريبه ولا واحد لامبو اللي كيساهم بها في لي شارج بودجيتير، اللي كيساهم بها في لي ديبونس ولا في لي روسيت ديال الدوله اللي غادي تكوفري بهم لي شارج بودجيتير. un instrument d'intervention économique et sociale. Instrument d'intervention économique et sociale. économique فالامبو كيخلينا ولا كيعاوننا اننا نتحكموا في لا ستركتور ديال ليكونومي. مثلا الا بغينا نحميو لو مارشي انتيريور، الا بغينا نحميو ليكونومي ديالنا، الا بغينا نشجعوا دوك الناس اللي كيصنعوا في المغرب، شنو كنديروا؟ كنرفعوا من الضرائب على لي زامبورطاسيون ولا لي ضوا دو دوان، هكا كيوليو لي زامبورطاسيون كينقصوا، ما كنبقاوش نشريو بزاف من على برا، ما كنبقاوش ندخلوا السلعه ديال لاشين اكسيتيرا. هكا دوك لي زونتربريز اللي كيصنعوا في المغرب كتكون عندهم فرصه انهم يبيعوا شويه. او لا كنبغيو مثلا نشجعوا لو سيكتور اغريكولتور، كنبغيو نشجعوا الفلاحه، اشنو غادي نديرو؟ غادي اكزونيريو هاد لو سيكتور من لي زامبو ولا من سيغتان امبو. الا بغينا نشجعوا لاندستري مثلا كنقصوا من لوطو دامبو، كنقصوا من دوك النسبه اللي كيخلصوها، من دوك لامبو اللي كيخلصوها
les entreprises industrielles, les entreprises اللي كيصنعوا، les entreprises ديال الصناعة عفوا اكسيتيرا. يعني عندنا بزاف ديال لي بوليتيك اللي نقدروا نتحكموا بهم في لا ستركتور ايكونوميك ابارتير من لامبو. و لانترفونسيون سوسيال سي كو ملي كناخدو لي زامبو من الناس اللي عندهم الفلوس اكثر من لامبو اللي كناخدوها من الناس اللي ما عندهمش، كنقصوا من داك الفروقات الاجتماعيه. نظريا في الواقع حاجه اخرى، مي نظريا هي هكا. كناخدو من الناس اللي عندهم بزاف كناخدو منهم بزاف، الناس اللي عندهم غير شويه كناخدو منهم غير شويه، باش نقصوا من دوك الفروق. وميم دوك الفلوس اللي تناخدوهم فحنا كنرجعوا نعاودو نفرقوهم، نعاودو لهم واحد التقسيم، واحد لا ريبارتيسيون جديده، باش نشجعوا داك الفئه الهشه في المجتمع. هكا كنديروا واحد العداله اجتماعيه بحال هكا. من بعد ما هضرنا على لا ديفينيسيون وعلى لي كاركتيرستيك ديال لامبو، ندوزو نشوفو لو رول دو لامبو، الدور ديال هاد لامبو. Le rôle budgétaire, il permet à l'État de se procurer des ressources directes financières. Les impôts constituent des recettes fondamentales de l'État qui alimentent le budget général. Donc, je pense que le rôle راه باين. فلوس كنخلصوهم للإيطا، دونك راه سيت اون روسيت بالنسبة للإيطا، دونك راه كتشجع ولا كتطلع من لو بودجي جينيرال ديال l'État. Le rôle économique. L'impôt constitue également un instrument de politique économique susceptible d'appuyer les orientations économiques d'ensemble d'une nation. هي اللي شرحناها غير دابا ملي هضرنا على الانترفونسيون ايكونوميك. فالامبو هي اللي كتخلي الدولة انها تحكم في التوجهات ديال لا ستركتور ايكونوميك، يعني تشجع واحد لو سيكتور ولا تطيح واحد لو سيكتور، تشجع السياحة، تشجع باغ اكزومبل لاندستري اكسيتيرا. نشوفو لا ديستانكسيون entre l'impôt et les autres prélèvements. نشوفوا الفرق ما بين impôt ولا taxe، الفرق ما بين l'impôt ولا redevance، الفرق ما بين l'impôt ولا parafiscalité. نبداو بلا taxe. est un prélèvement obligatoire payé en contrepartie d'un service direct rendu, tandis que l'impôt est sans contrepartie directe. Exemple, la taxe d'habitation, la taxe des services communaux. هضرنا ملي هضرنا على لامبو لي كاركتيرستيك دو لامبو، قلنا بلي لامبو ما عندهاش اون كونتربارتي ديريكت. باغ كونطخ لا تاكس فهي واحد الرسم ولا واحد الرسوم اللي تنخلصوهم على واحد لو سيرفيس. تناخدو واحد لو سيرفيس كنخلصو عليه ضريبه. مثلا عندنا لا تاكس دابيتاسيون هي الضريبه على السكن، لا تاكس على لي سيرفيس كومونو بحال داك النظافه اكسيتيرا. دونك تناخدو دي سيرفيس وتنخلصوا عليهم ضرائب، هما لي تاكس تنخلصوا عليهم الرسوم عفوا. باغ كونطخ لي زامبو ما تتكونش عندنا اون كونتربارتي، ماشي كناخد ان سيرفيس و تنخلص امبو غير تنخلص لامبو ما تناخد حتى شي حاجه. هنا كاينه اون كونتربارتي في لا تاكس وفي لامبو ما كايناش اون كونتربارتي. ندوزو لا redevance. est un prélèvement obligatoire qui est dû par les usages en contrepartie de l'utilisation d'un service public. Il ne s'impose qu'aux utilisateurs effectifs. Exemple, les redevances de l'eau et de l'électricité et la redevance audiovisuelle ولا الضريبة على الخدمات السمعية البصرية ولا التلفازة كما تنعرفوها هنا. دونك هنا تنخلصوا هاد لا redevance على واحد لو سيرفيس اللي كنستافدو منه، مي لا redevance تيخلصوها غير الناس اللي كيستعملوا داك لو سيرفيس. باغ كونطخ لا تاكس واخا ما كتستافدش من دوك لي سيرفيس، مثلا ما كتستافدش من داك لي سيرفيس ديال النظافه اكسيتيرا، ما تيجيش داك الكاميو كيجمع لك الزبل من عند الباب، ولكن كتخلص واخا ما كتستافدش من لو سيرفيس. هادي لا تاكس. باغ كونطخ لا redevance فتيخلصوها غير الناس اللي كيستافدوا من لو سيرفيس، الناس اللي كيستعملوا داك لو سيرفيس. باغ اكزومبل تنخلصوا لا رودوفونس على لو اي الكتريسيتي، هادي ما تيخلصوهاش الناس اللي مدخلينش للضو والماء. لا رودوفونس اوديوفيزيوال حتى هي تيخلصوها الناس اللي كيتفرجوا في التلفازه، راه كلنا تنخلصوها. دونك لا رودوفونس هي واحد الفلوس اللي تنخلصوهم
على لي سيرفيس ولكن تخلصوهم غير الناس اللي كيستافدوا منهم، غير الناس اللي كيستافدوا من دوك لي سيرفيس. La parafiscalité est un prélèvement effectué dans un intérêt économique et social au profit des organismes sociaux. Il s'apparente à l'impôt car c'est un prélèvement obligatoire et sans contrepartie directe, mais il est effectué à des organismes déterminés. Exemple, les cotisations à la CNSS et les cotisations à la CMR. هنا تنهضروا على اقرب حاجه للامبو، هذه تقريبا دايره بحال الامبو، عندها تقريبا لي ميم كاركتيرستيك، ما عندكش اون كونتربارتي ديريكت اوبليغاتوار ديفينيتيف اكسيتيرا، ما عندكش اون كونتربارتي ديريكت. لا تاكس نخلصوها على ان سيرفيس، لا ريدوفونس نخلصوها على ان سيرفيس. لا بارا فيسكاليتي هنا ما كاينش كونتربارتي، حتى هي كيقتطعوها اوبليغاتوارمون ديفينيتيفمون اي سون كونتربارتي. دونك شنو الفرق ما بين هذه والامبو؟ الفرق سيكو لا بارافيسكاليتي تقتطعوها دي زورغانيزم سوسيو اللي هما محددين. مثلا الا هضرنا على لا سي ان اس اس الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي ولا لا سيمير الصندوق ديال التقاعد، فكتبقى تسمع بزاف ديال المرات، كتسمع مثلا واحد خدام عند واحد اخر كيسول صاحبو كيسولو واش سجلك في الصندوق ديال الضمان الاجتماعي، واش سجلك في لا سي ان اس اس اكسيتيرا. فهي واحد لا كوتيزاسيون اللي كتسجل عند واحد المنظمه وكتبقى تخلصها باش تسجلتي. با كونطخ عمرك ما غتسمعوش تسجلتي باش تخلص تيفيا. تيفيا كنخلصوها كاملين ما كاينش دي زورغانيزم ولا شي حاجه اللي كتحددها. با كونطخ لا سي ان اس اس ولا الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي ولا صندوق التقاعد فكاينين دي زورغانيزم اللي عندهم الصلاحيات انهم ينظموا هاد لي كوتيزاسيون. ندوزو نشوفو لا كلاسيفيكاسيون ديال لي زامبو. هنا غنهضرو على لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك، لا كلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف ولا كلاسيفيكاسيون اونتر ولا لا ديفيرونس اونتر امبو ريال و امبو بيرسونيل. نبداو بلا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك. est une classification repose sur l'assiette de l'impôt, c'est-à-dire sur quoi porte l'impôt. هاد لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك غادي نفرقوا بها لامبو على حسب داكشي اللي كنحسبوا عليه لامبو، على حسب داكشي اللي كنخلصوا عليه لامبو اولا الوعاء الضريبي علاش تنخلصوا. داكوغ هنا كنفرقوا على نفرقوا لثلاثه ديال الانواع ولا ثلاثه ديال لي كلاس: امبو سور لو ريفونو، امبو سور لا ديبونس و امبو سور لو كابيتال. الاول كيتحسب على لو ريفونو، الثاني كيتخلص على لا ديبونس والثالث كيتخلص على لو كابيتال. L'impôt sur le revenu. L'imposition est au moment où le revenu est perçu au produit. Exemple, IR, IS. L'impôt sur le revenu ou l'impôt sur les sociétés. هنا كنعتمدوا على الريفوني، على الدخل اللي كندخلو داك البركه تنخلصوا عليه الضريبه. داكشي اللي تندخلو تنخلصوا عليه الضريبه. ان سالاري عنده ان ريفوني كيخلص عليه الضريبه ديالو. اون انتربريز عندها ان بروفي هو اللي كيمثل لو ريفوني ديالها كتخلص عليه الضريبه ديالها. دونك هاد لامبو مبني على لو ريفوني، على الدخل. لامبو سور لا ديبونس. L'imposition est au moment où le revenu est dépensé ou consommé. Exemple, la TVA, les droits de douane, la taxe intérieure de consommation. فهادو des exemples ديال ضرائب ولا ديال لي زامبو اللي كيتخلصوا في اللحظه اللي كنكونسوميو فيها الحاجه او لا اللحظه اللي كنشريو كنديبونسيو. دونك هاد لامبو مبنيه على لا ديبونس، مبنيه على الخلاص. لا تيفيا مثلا تنخلصوها في اللحظه اللي كنشريو فيها اي برودوي. كتشري باغ اكزومبل سفرديلا كتخلص تيفيا، دونك ملي كديبونسي داك القيمه كتخلص معاها تيفيا. داكوغ. لي droits دو دوان ملي كندخلو اي حاجه من كنامبورتيو اي حاجه انا كنخلصو لا droits دو دوان. دونك او مومون ديال اننا شرينا واحد الحاجه وغنامبورتيوها غادي نخلصو عليها الضريبه. دونك لامبو سور لو ريفونو مبنيه على الدخل، لامبو سور لا ديبونس مبنيه على داكشي اللي كنديبونسيه، مبنيه على داكشي اللي تنخلصو على لا ديبونس. امبو سور لو كابيتال.
il porte sur des éléments du patrimoine. هاد النوع هذا تنخلصوه على الاملاك. عندك دار كتخلص طاكس دابيتاسيون، كتخلص دوطخ شوز. عندك باغ اكزومبل عندك ارض ما مبنياش كتخلص لا طاكس سور لا تيران نون باتو. دونك اي حاجه كاينه عندك في راس مالك في الكابيتال ديالك، ماشي راس المال اللي كنهضروا عليه هنا هو داك الكابيتال ديال لونتربريز، لا، اي حاجه عندك في الملك ديالك، كنهضروا على الاملاك. فاي حاجه انت كتملكها كتخلص عليها واحد الضريبه على حسب داكشي اللي كتملكه. هذه هي لامبو سور لو كابيتال، مبنيه على الاملاك ديال الشخص. نشوفوا واحد النوع اخر ديال التقسيم اللي هو لا كلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف. C'est une classification d'après le recouvrement de l'impôt, c'est-à-dire comment payer l'impôt. On distingue entre l'impôt direct et l'impôt indirect. هذيك تعتمد على كيفاش تنجمعوا هذيك لامبو. دونك كنقسموا ما بين لامبو اللي كيتجمع ديريكتومون ولامبو اللي هو انديريكت، يعني كيحتاج واحد لانترميديير. L'impôt direct sans un intermédiaire. Il existe une relation directe entre le contribuable اللي هو اللي كيخلص الضريبة et le trésor public. هنا داك اللي كيخلص الضريبة كيمشي لو تريزور بوبليك وتيخلص الضريبة ديريكت بحال لياس او ليار، يا اما كيقتطعوها ليه ديريكت من الصالير ديالو، اولا كيمشي كيخلصها كيدير ديكلاراسيون ديال لامبو اكسيتيرا. هنا ما كاينش وسيط، كاينش ان انترميديير ما بين اللي كيخلص الضريبة و لو تريزور. Par contre, في l'impôt indirect, il existe un tiers collecteur qui intervient pour encaisser l'impôt et le reverse au trésor public. Exemple TVA. Je pense que la TVA est l'exemple le plus connu. نقدروا نفهموا به هاد l'impôt indirect. ديما فاش تنخلصوا التيفيا ما تمشيوش حنا نخلصوها لو تريزور. مثلا الا مشيتي تشري سبرديله ولا سروال ولا ايا كان كتخلص عليه تيفيا، ولكن واش انت اللي كتعطيها لو تريزور بوبليك؟ لا، انت كتدوزها في الثمن لهداك البائع اللي شريتيه ليه ديك الحاجه، وهو حتى هو كيدوزها لو غروسيست اكسيتيرا. دونك كاين انترميديير عاد في التالي كتوصل لليطا ولا كتوصل لو تريزور بوبليك. Deux la classification impôt réel et impôt personnel. Elle dépend de la prise en considération ou non la situation économique, financière et sociale du contribuable. مثلا إلا خدينا TVA، نقولو TVA 20% على داك لو برودوي، واحد لو برودوي ليه على 20% ديال TVA. إلا مشيتي نتا اللي كتخلص 5000 درهم في الشهر تشري لو ميم برودوي، شحال غتخلص عليه ديال TVA؟ 20%. إلا مشى واحد كيتخلص 100,000 درهم في الشهر غادي يخلص 20%. دونك بغض النظر على الوضعيه ديالك انت اولا ديالو هو والفرق بيناتكم غادي تخلصوا لو ميم مونطون ولا لو ميم طون. التيفيا ما كيتبدلش لو مونطون ديالها على حسب الشخص اللي غيخلص. دونك هادو هما لي زامبو ريال. لامبو ريال اي واحد جاي يخلص غادي يخلص نفس القيمه. داكو. لامبو بيرسونيل، هنا مثلا الا كنهضروا على لياغ لامبو سور لو ريفونو، واحد اللي كيتخلص 5000 درهم ما غاداش يخلص نفس القيمه ديال واحد اللي كيتخلص 20,000 درهم. دونك في لوكا ديال لياغ لامبو كتبدل على حسب لو كونتريبيوبل، على حسب الوضعيه ديال هذاك الشخص اللي غيخلص الضريبه. داكور. لياس لا ميم شوز، لياس كتبدل على حسب لو كونتريبيوبل. الا كانت اونتربريز اندستريال كتخلص واحد لياس بشكل، الا كانت اونتربريز كوميرسيال كتخلص اياس بشكل، الا كانوا شي دافير ديالها كبير بزاف الياس ديالها كتكون بشكل اخر اكسيتيرا. دونك على حسب الوضعيه ديال لو كونتريبيوبل اللي غادي يخلص. هذا هو الفرق ما بين لامبو ريال ولامبو بيرسونيل. وحده كتخلص لو ميم طون لو ميم مونطون، ما تيهمناش شكون انت ولا كيفاش دايره الوضعيه ديالك. لامبو بيرسونيل كتكون على حسب الشخص ولا على حسب لو كونتريبيوبل اللي غادي يخلص الضريبه. لي سورس دو droit فيسكال ماروكان. لي سورس ليجيسلاتيف، اول حاجه كنلقاو الدستور او لا كونستيتيوشن. فالدستور هو اللي كيتحكم في كل شيء. برومييرمون اول حاجه هي الدستور، من بعد لا لوا فيسكال، من بعد ندوزو لي تريت اي اكور انترناسيونال او ديك المعاهدات
اللي تيكونوا انترناسيونال. مثلا واحد المعاهده كاينه بين المغرب وفرنسا، مثلا واحد المعاهده كاينه بين المغرب والاتحاد الاوروبي، مثلا واحد المعاهده كاينه بين المغرب والامم المتحده اكسيتيرا، اللي هما دوك المعاهدات انترناسيونال. فهما كيتحكموا في لي droits ولا في لا فيسكاليتي ديال الدوله. لي سورس ريغلومونتير غادي نهضروا على لي ديكري لي اريت مينيستيريال conforme à la loi émanant du pouvoir exécutif. هنا ما عمرك ما غادي تلقى لا سورس ريغلومونتير كتضارب اولا كتجي ضد واحد لا سورس ليجيسلاتيف. هي غير كتفصل، كنفصلو هنا بحال عندنا واحد لا لوا وكنفصلوه اكثر ولا كنديطايو كيفاش اننا غادي نديرو غادي نطبقو ديك لا لوا. عمرك ما غتلقى لا سورس ريغلومونتير اللي ضد ولا كتعاكس مع لا سورس ليجيسلاتيف، ولا كتعاكس مع الدستور، ولا كتعاكس مع لا لوا، ولا كتعاكس مع واحد لاكور internationaux. La doctrine, elle regroupe l'ensemble des écrits et interprétations des personnes du domaine fiscal, professeurs, analystes, avocats, juges, intellectuels, etc. Donc هنا تنقولوا هذا بالدارجة هي داكشي اللي تيقولوه ولا داكشي اللي تيكتبوه لي زيكري ديال الناس ديال الدومين اللي هو الدومين فيسكال اللي كنهضروا عليه بيان سور. فاش تيكون عندي واحد النص، واحد لا لوا، نص قانوني، تيجيو دوك الناس ديال الدومين فيسكال و تيفسروه تيبسطوه لينا داكوغ. هادي هي اللي كنسميوها لا دوكترين، داكشي اللي كيجيبوه، داكشي اللي كيكتبوه الناس ديال لو دومين فيسكال. و بيان سور ما كيتعارض لا مع لي سورس ريغلومونتير لا مع لي سورس ليجيسلاتيف، تيكون غير كيفسرهم. La jurisprudence, il regroupe l'ensemble du jugement rendu par les tribunaux compétents à l'occasion de contentieux entre le contribuable et l'administration fiscale. Autrement dit, c'est l'activité des juridictions et décisions juridictionnelles. La jurisprudence هي الاجتهادات القضائية، هي ديك الأحكام وداكشي اللي كيصدروه القضاة كوم اجتهادات قضائية. كاينين شي حوايج، كاينين دي كا اللي هما تيكونوا اكسبسيونيل، كاينين دي كا اللي تيكونوا كيحتاجوا واحد الاجتهادات قضائية. فالقاضي ماشي هو واحد لا بيرسون ولا واحد لا ماشين كيلقى ان كا تيلقى ديريكتومون واحد لا لوا اللي كيحكم على داك اللوكا. نو، دونك القاضي راه تيفكر تيدير اجتهادات، تيكونوا دي كا اللي عمر ما كيشبهوا حتى شي حاله قانونيه، ما تيشبهوا حتى شي قانون اللي غيطبقوا عليهم. دونك هو تيدير اجتهادات من عنده، كيجتهد وكيحاول انه يفسر لا سيتوياسيون. هكا كنطيحوا في واحد الاجتهاد قضائي اللي حتى هو تيكون اون سورس ديال الدروا فيسكال ماروكان. Technique fiscale. Le processus de l'étude de l'impôt repose sur une démarche qui porte sur le champ d'application, l'assiette, la liquidation et le recouvrement. Donc أي ضريبة غادي نخلصوها غدوز من هاد لي زيتاب هادو. A. Champ d'application. Trois éléments permettant de déterminer l'impôt: l'opération imposable, la personne imposable et le territoire de l'opération. دونك ضروري قبل ما نفرضوا هاد لامبو نشوفوا هاد ثلاثه ديال الحوايج. لوبيراسيون امبوزابل اول حاجه مثلا واحد لا فونت ديال ايموبيليزاسيون باش نسكنوا فيها، موبيليزاسيون ديال السكنه، واحد الشقه ديال السكن، فهنا كتكون اكزونيري على تيفيا. دونك الا كنا كنهضروا على تيفيا كانت لوبيراسيون هي لا فونت ديال واحد ليموبيليزاسيون دو لوجمون، فغت اكزونيري ما غاديش تفرض عليها التيفيا. دونك ضروري خاصنا نعرفوا لوبيراسيون امبوزابل قبل ما ندوزو نشوفوا لا بيرسون امبوزابل. حتى لي بيرسون ولا لي كونتريبيوابل كاينين دي كا اللي تيكونوا لي كونتريبيوابل اكزونيري، مثلا لاغريكولتور فكتكون عندنا اكزونيراسيون من التيفيا، ما تيخلصوش التيفيا. داكوغ، دونك خاصنا نعرفوا لا بيرسون امبوزابل باش نعرفوا واش نفرضوا عليه داك لامبو او لا ما نفرضوهاش عليه. اي لو تيريتوار دو لوبيراسيون بيان سور تا هو ضروري نعرفوه، حيت واحد لا بيرسون ولا واحد لوبيراسيون اللي دارت في فرنسا
ما غاديش تخلص لامبو في المغرب. حنا كاينين في المغرب واحد لوبيراسيون دارت في موريتانيا، ما غاديش نمشيو نقولوا لداك السيد اللي دار ديك لوبيراسيون في موريتانيا اجي خلص لنا الضريبه هنا في المغرب. دونك خاص يكون عندي لو تيريتوار، خاص تكون لوبيراسيون دارت في المغرب. داكوغ، انا تاكدت ان l'opération imposable, la personne imposable et le territoire de l'opération هو المغرب. ندوزو للمرحلة B اللي هي لاسيات، اللي هي علاش غادي نخلصو هاديك الضريبة. C'est la base ou la matière sur laquelle repose l'impôt. C'est le montant auquel s'applique le tarif de l'impôt. يعني علاش غادي نخلص هاديك لامبو؟ مثلا الا كنت كنهضر على لياس لامبو سور لو سوسيتي، فلاسيت او لا باز هي لا ريزولتا، هي لو ريزولتا فينال. كنت كنهضر على التيفيا، دونك لا باز غتكون هي لو بري داشا اكسيتيرا. دونك اي امبو عندها اون باز ولا عندها اون اسيت اللي تنحسبو عليها داك لامبو. ندوزو للمرحله سي، لا ليكيداسيون. سي لو كالكول دو لا somme due par le contribuable sur la base de l'assiette. La liquidation est effectuée soit par le contribuable lui-même, cas de IS et TVA, soit par l'administration fiscale, cas de l'IR. Deux types d'imposition peuvent être distingués. Donc هنا قدر داك الحساب ديال التيفيا ديال لامبو عفوا يديروا لو كونتريبيابل، اولا يديروا هذاك اللي كيخلص لامبو راسو، اولا تقدر لا ليكيداسيون اولا داك الحساب ديال التيفيا ديروا لادمينستراسيون فيسكال. ولكن في جميع الحالات فهي كتحسب بحال هكا. l'IS autoproportionnel 2016-2017. Article 19, taux d'imposition. Taux normal de l'impôt. L'impôt sur les sociétés est calculé comme suit. الطريقة الأولى أو النوع الأول ديال لي طو هو لو طو بروبورسيونيل. دونك أبارتيغ ديال هاد لو طو بروبورسيونيل كنحسبو لياس لامبو سور لي سوسيتي بحال هكا. إلا كانت لو بينيفيس ديال هاد لا سوسيتي قل من 300 ألف درهم فكيتابليكا واحد لوطو ديال لياس ديال 10%. إلا كان لو بينيفيس ديال هاد لونتربريز ولا لا سوسيتي ما بين 300 ألف ومليون غادي تخلص 20%. إلا كان كتر من مليون غادي تخلص 31% بالنسبة لي لونتربريز كوميرسيال. بالنسبة لونتربريز اندستريال ديك 31% كتولي 27%. دونك إلا كانت اونتربريز اندستريال وكتخلص عندها ان بينيفيس عفوا كتر من مليون درهم فهي غادي تخلص 27% ديال لياس. اكزامبل كيفاش كنحسبو، مثلا الا افترضنا واحد لونتربريز عندها ان ريزولتا ديال 500 ألف درهم، غنشدو ديك 500 ألف درهم غنضربوها في 20%، حيت 500 ألف درهم كاينه ما بين 300 ألف ومليون. دونك غادي تابليكا لوطو ديال 20%، ولكن غنلقاو لياس هي 100 ألف درهم. وهاد لوطو بروبورسيونيل هو اللي كان كيتابليكا في 2016 و 2017 وحتى في 2022. هذا هو لوطو اللي غادي نكونوا خدامين به. وعندنا واحد النوع ثاني ديال لي طو اللي هو لوطو بروغريسيف، تابليكا في المغرب ما بين 2018 و 2021، من 2018 حتى ل 2021. وهنا كنحسبوا لياس بحال هكا. الا كانت لا سوسيتي عندها واحد لو بينيفيس اللي هو قل من 300 ألف درهم كتخلص 10%، هنا ما كاين حتى مشكل. الا كانت من بين 300 ألف درهم ومليون كتخلص 20%. داكو، ولكن غير على الفرق، يعني غير على داكشي اللي عندها فوق 300 ألف درهم. كيفاش؟ الا كانت عندنا واحد لو بينيفيس ديال 500 ألف مثلا، 300 ألف غادي تابليك عليها 10%، وداكشي الزايد داكشي اللي فوق 300 ألف اللي هو 200 ألف غادي تخلص عليها 20%. داكو. وكيفاش كنحسبوها؟ طريقه بسيطه، تنشدو داك لو بينيفيس تنضربوه في لوطو اللي هو 20% وتنقصو منه لو مونطون ا ديدوير اللي هو 30 ألف. في هاد لوكا الا كان سوبيريور
مليون، اذا كانت عندها واحد لو بينيفيس اللي هو اكثر من مليون، فكتخلص واحد اللوطو ديال 21%، وكنقصوا من داك النتيجه اللي كتخرج كنقصوا منها 140 الف. اكزامبل مثلا عندنا اي اس ديال واحد لو بينيفيس 500 الف درهم، كنجدو 500 الف درهم كنضربوها في اللوطو المناسب اللي هو 20%، وكنقصوا 30 الف، كنقصوا لو مونطون ا تزوير، دونك كتخرج لنا واحد لياس ديال 70 الف. و بوغ لي سوسيتي اندستريال هذيك 31% كتولي 28%، داكوغ، بلاصه 31% كنديرو 28%. المرحله الاخيره اللي هي لو كوفرومون، من بعد ما عرفنا بلي لا بيرسون هي امبوزابل، لوبيراسيون امبوزابل، عرفنا راسيات وحسبنا لامبو، دونك غادي نجيو نشوفو كيفاش غنجمعو هاد le recouvrement de l'impôt est l'ensemble des techniques et démarches qui ont pour l'objectif le paiement de l'impôt. كيفاش غادي نخلصو l'impôt. Il se fait de trois manières différentes. Paiement spontané. Le contribuable prépare sa déclaration fiscale et s'acquitte de l'impôt dont il est redevable sans recevoir de documents administratifs. Exemple de TVA. Donc هنايا هذاك لو كونتريبيابل اللي تيخلص TVA ما كيستناش يجيه واحد لو دوكيومون ادمنستراتيف عاد غادي يمشي يخلص لامبو. دونك انا هو كيحسب لامبو ديالو كيدير لا ديكلاراسيون كيمشي يخلص ديريكت، ما كيستنى لا دوكيومون ولا حتى شي حاجه. داكور، هذا هو لو بايمون سبونتاني. لو بايمون بار فوا دو رول. Le contribuable reçoit un avis d'imposition émanant de l'administration pour payer des impôts. Exemple, taxe de service commune. دونك هنا لو كونتريبيابل كتجيه واحد لافي دامبوزيسيون من لادمينستراسيون، وعاد كيمشي هو يخلص لامبو. دونك حتى كتجي واحد الوريقه بلي ها انت راه عندك هاد لامبو خصك تمشي تخلصها، هو كيمشي يخلص، كتجي سيرتيفيك. لو retenu à la source. Le contribuable donne l'autorisation à son employeur ou sa banque de prélever le montant de l'impôt au moment de paiement. Exemple de l'IR salarial. هنا هذاك لو كونتريبيابل ولا هذاك اللي غادي يخلص الضريبه كيعطي لوتوريزاسيون يا اما للي كيخدمو اولا لا بنك، و اون فوا كيدوز ليه داك الصالير كدوز ليه ديك البركه كيحيدوا له منه ديريكتومون اوتوماتيكمون تيحيدوا له مونطو ديال لامبو، دونك كيقتطعوها له ديريكت من الصالير نهار كيدوز ليه. هذا هو لو روتوني على سورس. هكا نكونو سالينا لا فيديو ديال اليوم، كنتمنى تنفعكم في لا بريباراسيون. بون كوراج ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.